Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Univers plus de la physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 30 et la page 31, une partie de la page 30 et une partie de la page 31. Donc concernant l'utilisation de la balance électronique. Donc déjà précédemment, la séance précédente, nous avons utilisé la balance de Roberval. Nous avons pesé des objets en utilisant cette balance. Maintenant, on va utiliser cette balance électronique et on va bien sûr comparer entre les deux balances. Donc le problème ou la question qui se pose, comment utiliser une balance électronique, يعني كيفاش غادي نستعملوا هذا الميزان الإلكتروني. Donc pour utiliser la balance, donc on va proposer, donc on va appuyer sur le bouton on, donc le bouton on, pour que la balance soit en marche. On pose l'objet ou le corps au milieu de la balance. Et enfin, on lit la valeur indiquée. Donc, غادي نقراو ديك la valeur اللي عطانا الميزان ولا les valeurs affichées. Donc, ce sont des propositions. Donc, غادي نمشيو دابا نتحققوا من هاد les propositions, هاد les hypothèses. Je réalise une expérience. Appuyez sur le bouton on. Donc, كاين عندنا واحد le bouton هنايا ها هو. Donc, هنايا أحمر ربما. pour mettre la balance en marche. إلا ما تكيناش على لو بوطون ما غادي يتافيشا والو، واخا نحطو لو كور ما غادي يعطينا والو، غتبان لنا الشاشة فارغة. دونك سي لا بروميير دي شوز هو خصنا نشعلو لا بالونس. كون لا بالونس انديك زيرو، نتأكدو من أن لا بالونس عندنا فيها زيرو باش ما تعطيناش شي حاجة إضافية. غادي نبوزيو لوبجي أبوزي أو ميليو، يعني غنحطوه في الوسط. دونك lire la valeur affichée كيما هنايا. دونك لا valeur اللي تافيشات هنايا هي 170,3 غرام sur l'afficheur de la balance. دونك هذا هو l'afficheur نتاع la balance. دونك هذه هي la méthode d'utilisation d'une balance électronique. Donc on va passer à la page 31 pour répondre aux questions. J'observe et j'interprète. Donc que représente la valeur affichée sur l'écran de la balance? Donc شنو كتمثل ديك القيمة اللي ظهرت على الشاشة نتاع لا بالانس؟ دونك سي لا ماس، لأن حنا بصدد قياس لا ماس. سي لا ماس دو لوبجي بوزي إلا بغينا نزيدو سور لا بالانس. دونك داك الجسم اللي حطينا على لا بالانس عطانا الكتلة نتاعو، ني بلوس ني موان. Donc, comparez cette valeur à celle obtenue par la balance de Roberval. Donc, si vous rappelez, شحال لقينا في la balance Roberval؟ لقينا 170. وبالنسبة لهاد la balance لقينا 160,3 غرام. Donc, qu'est-ce qu'on remarque؟ لقينا هادي أكبر من هادي. هادي أكبر من هادي، ولكن بار دي زيبسيلون كنقولو، يعني غير لانسيرتيتود، واحد القيمة صغيرة. إذا من خلال هاد لا كومباريزون، دونك روبرفال عطانا هاد لا فالور ولا بالونس إلكترونيك عطاتنا هاد لا فالور. كيل بالونس فو-تيل ميو إوتيليزي؟ بوركوا؟ دونك شكون هي لا بالونس اللي أفضل الاستعمال؟ دونك سي لا بالونس إلكترونيك. سي لا بالونس. علاش؟ سي لا بالانس électronique. Pourquoi? Car elle est plus précise
إلي يعني دقيقة بريسيز، كتعطي داكشي مدقق بالفاصلة كنقولو. إلي بلو بريسيز كو لا بالونس دو روبرفال. روبرفال كيعطينا داكشي أعداد صحيحة طبيعية. هنا شنو كنلاحظو؟ كاين عندنا أعداد عشرية، يعني كاين واحد الدقة كما شفنا بالنسبة لي فوليم بالنسبة لي بروفات. دونك لي بروفات بلو بريسيز كو لي غلينميي اي لا فيول جورجي اتسيتيرا بور لي فوليم. وبالنسبة لا ماس عندنا la balance électronique plus précise. Donc je retiens la balance électronique affiche directement la masse. إذا شنو عاوتاني لاحظنا الفرق؟ هنا كاين فرق بين لا ماس. كذلك هاد لا بالونس إلي بلو سامبل à utiliser par rapport à la balance de روبرفال. روبرفال خصك تجمع داك الكتل المعلمة وتجمعهم وتبقى كتهز هادي حط هادي هز هادي حتى يتحقق التوازن، وخصك تحقق التوازن قبل ما تحط تمايا لوبجي. دونك سي ني با لا ميم شوز كو هادي بلو فاسيل وكتعطينا لا فالور ديريكتومون لا ماس ميزوري افيك بلوس دو بريسيزيون. كتعطينا هادشي بدقة عالية، كتعطينا الدقة عالية لأن داكشي بالفاصلة كو لا بالونس دو روبرفال. دونك هنايا هادي هي لا ديفيرونس اونتر les deux balances. Donc غنمشيو جو مونطرين. Inès mesure la masse d'une pomme. إذا هذا واحد البنت ولا ولد، هادي بنت عبرات وقاست الكتلة نتاع اون بوم. Elle note le résultat suivant. عطاتها 175. Donc la première question, donnez le nom de l'instrument de mesure utilisé. إذا مادام هنايا شنو باش غنعرف لانستريمون؟ لانستريمون من كلمة ماس. إذا واش لي بروفات؟ نو سني با لي بروفات. علاش؟ لأن لا ماس ما كنقيسوهاش بلي بروفات. دونك هذاك الفوليوم. دونك سكي في لانستريمون إوتيليزي سي لا بالونس. واش نقدرو نقولو لانستريمون إوتيليزي سي لا بالونس؟ ما نقدروش نعرفو شكون، واش لا بالونس الكترونيك ولا روبرفال. ما نقدروش. لو كان عطاتنا الفاصله غنعرفو بان سي اون بالونس الكترونيك، لان الفاصله ما كيعطيها لناش روبرفال. ولكن هاد لا فالور تقدر يعطيها روبرفال كما يقدر يعطيها لا بالونس الاخرى. دونك l'instrument utilisé c'est la balance. La deuxième question, indiquez ce que Inné a oublié de noter. شنو نسات إني؟ نسات l'unité. Il a oublié l'unité de mesure. L'unité de mesure de masse. De mesure de masse. Cette l'unité. شنو غادي يكون في l'unité؟ Je sais pas. مقدروش نعرفو التفاحة قداش على حساب التفاحة. La pomme 175 شنو؟ دونك كومبليتي سون ريزولتا. دونك هنايا نقدرو نحطو دي احتمال. دونك 175. دونك غالبا نديرو 175 غرام. دونك 175 غرام. دونك التفاحة تقريبا هذا هو لا موين، ولكن هذا كيبقى احتمال. Donc voilà بالنسبة لهاد la séance concernant l'utilisation d'une balance électronique univers plus en physique première année d'enseignement collégial international.